الدم والطعم. واسمراني وبدان وحواك بو. نصيحة مننا، ما تخافش من أي حد، ما تططيش لأي حد، ما تخافش غير من اللي خلقك، وما تططيش غير للي خلقك. أحسن ما تحاول تكسب الدنيا وتلاقي نفسك في الآخر كسرت الاتنين وتعيش في جحيم زي خليك فاكر يعني اعمل الصح وقول الحق ولو على رقبتك، ما تخافش من حد، ما تخافش غير من اللي خلقك، ما تططيش لحد، ما تططيش غير من اللي خلقك. احنا بس اللي مكتوب علينا نتهان بره وجوه، احنا بس اللي توقع علينا صخره، احنا بس اللي نغرق في البحر ونغرق في عباره، احنا بس اللي يولع بينا الحق. في ايه؟ الحاجه الوحيده في بلدنا اللي ما فيهاش فرق بين مسلم ومسيحي هي الظلم.